السلام عليكم الغزالات الفنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، فرحانين وناشطين وما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله يا ربي. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ متتبعاتي الغاليات، صحاباتي الفنات، خواتاتي الغزالات، اختي نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين في صحة جيدة ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. كما كتشوفوا البنات، نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. بديتو معكم اختي كي كنخرج البنات من الدار، والله العظيم كنبدا معكم اختي الفيديو. ايوا نتمنى ان شاء الله يكونوا الفيديوهات ديالي اختي كينالوا الاعجاب ديالكم. بالنسبة لاختي الاخوات اللي كانوا لا كنتوا اول مرة غتشوفوا القناة ديالي فمرحبا بكم والف مرحبا. معكم اختي عائشة من قناة عائشة هوم. كنشارك معكم هكا اختي يومياتنا كيفاش كندوز نهاري. المهم نتمنى ان شاء الله يكون كيعجبكم، واللي ما مابونياش اختي في القناة ابوناي اختي، اش كتسناي؟ اكيد اختي القناة غادي تعجبكم، وبلا بكم اكيد راه القناة ما كتسوى والو. كما كتشوفوا اختي هنايا نضنا في الصباح، فطرنا في تطوان، من تطوان البنات مشينا لطنجه. هنا البنات راه حنا وصلنا لطنجه، مشينا عند لوستي تعرضات لنا. صافي اختي هنايا دخلنا المارينا ديالهم كنتغداو. ايوا صافي اختي تغدينا كما شفتوا، داروا لنا ديك المقيله البنات عندهم واعرة. الا مشيتو لتما لبلاصه الحوت راه كيديروا المقيله غزاله غتعجبكم اكيد والله العظيم البنات الا المقيله فنه. صافي اختي ودرنا شوية الحوت هكا ومناضه، اللهم اديمها يا ربي نعمه وحفظها من الزوال. راكم عارفين البنات مع الخروج والله العظيم والدوران. شو البنات راني كنهز الكاميرا وكنبقى نصور لكم. المهم انا خارجه انا داخله، المهم ما جالسينش وصافي. ايوا صافي اختي هنايا شو كما شفتوا معايا هذه راه مارينا تما في بلاصة الحوت كاينه في طنجه. واحد المنظر البنات غزال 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 والله العظيم سعدات ناس طنجه به. كتشوفي اختي الخضوره من جنبك من لهيه و en face ليها البحر. عرفتوا البنات المهم واحد المنظر غزال. انا ماشي اول مرة، هذه ثاني مرة صراحة نمشي لطنجه، ولكن اول مرة غادي نشارك معكم هكا vlog. داك العام واخا مشيت ما صورتش معاكم. ايوا صافي اختي هنا كما شفتوا وقفنا هكا شوية هنايا فوق هذا الحيط على هكذا في داك الصوير، تفرجنا اختي شوية، شفنا الناس شافونا الناس. ايوا اختي الناس كيعوموا. عرفتوا البنات كما قلت لكم والله الا طنجه عجبتني بزاف، غزاله حتى هي بحال تطوان. المهم حتى تطوان صراحة زوين. ايوا صافي البنات جلسنا شي شوية ارتاحينا هكذا تما. عرفتوا واحد البرودة البنات ما كتحسيش بالحرارة كاع كاينه وحق الله العظيم. شي جلسنا تما في هاد الصورة هذه اللي كتشوفونا دايزين عليه دابا، جلسنا تما عرفتوا كيصود داك الهوا ديال البحر غزال. ايوا صافي البنات ارتاحينا شوية. هنا كنا غاديين في الطريق للدار عند لوستي، راكم عارفين مع الطريق نرتاحوا شي شوية بيد ما ان شاء الله يتبرد الحال هكذا ونخرجوا شي شوية. هنا البنات عندهم واحد la glace اختي ديال الكنافه غزاله البنات نتاع شوكولاتة دبي فنه البنات غزال. عرفتو حمقني حمقني والله العظيم، 10 دراهم البنات زعما ما غاليش. ايوا صافي اختي هنا وصلنا للدار عند لوستي. عرفتوا البنات عندها واحد الدويره غزيوله ما شاء الله والله العظيم. عرفتوا فيها واحد الاطلاله كتطلع على واحد الهوا وواحد المنظر غزال. ايوا صافي اختي ارتاحينا شي شوية. نتوما البنات راه خرجتكم شو كطلع البنات على الطريق الكبيرة اللي كتدي لطريق الرباط. عرفتوا البنات قلت لكم واحد المنظر غزال، وراكم عارفين طنجه البنات العقابي وهذا راه داكشي ما نقول لكمش. ايوا صافي اختي الدويره كما قلت لكم انا خريجة البنات كنصور معاكم، وهما راه كلهم هنا كانوا نعسو كلشي اختي جاي راكم عارفين يرتاحوا شي شوية. ايوا صافي اختي خليتهم كما قلت لكم ارتاحوا هنا شي شوية. انا تكيت نيت شي شوية ونط هنا كنصور معاكم شي شوية برا، تشوفوا هكا اختي الاجواء وتشوفوا الطبيعة وتشوفوا الدنيا. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. صافي البنات وهنا كما قلت لكم غيتكاو شوية ان شاء الله وغادي نوضوا عاود نخرجوا. راكم عارفين البنات كتبغي ت profiter حيت جلست غير يومين في طنجه صراحة ما جلست بزاف. وهذا ال vlog هذا اللي درت معكم نيت درت معكم اختي فيه يومين مجبده. المهم اختصرت لكم فيها. المهم زعما يومين اختي ديال الطريق كيفاش دازت زعما كاملة. ايوا صافي هنا اختي كما شفتوا خرجنا. هنا كانت تما لوستي كتجرب دوك اللبيسات ديالهم ديال هكا ديال جهة الشمال. وانا اختي داتنا هاد البلاصة سميتها الرميلات، الرميلات لما خفت نكذب. المهم راكم عارفين بحكم انا ما كنعرفش السماوات، المهم هي اللي كتدينا اختي. ايوا المهم هاد البلاصة سميتها الرميلات غزاله البنات، شوفوا على اطلالة فيها والناس كتصور ما شاء الله غزاله. عرفتي البنات كطلوا ومرة مرة كيدوزو دوك الباطويات هكا اللي مسافرين راكم عارفين اللي خارجين من طنجه اللي غادي للصبليون اللي غادي لهذا. اللي غاديين عاوتاني لبلجيكا. المهم بزاف كيخرجوا نتاع زعما نتاع هكا ديال دوك الباخرات الكبار. راه صورت معكم وحده بالحق ماشي في هذا النهار حتى لا غد ليه، يعني في نفس الفيديو. ايوا صافي اختي هبطنا كما شفتوا، خدينا التصويرات بحال هكذا. هكا خدينا التصويرات، راكم عارفين كيبقى اختي souvenir وبليصات هكا اللي زويونين تنتصوروا فيهم. ايوا صافي هنا اختي هزينا الطوموبيل غاديين غنمشيو البنات عاوتاني. الصراحة راه عرفتوا البنات مع كنمونطي معاكم الفيديوهات داز وقيت عليهم كنسى فين مشينا عاوتاني. المهم هنا واقيلا غنهبطوا للمدينة هكذا ندورو فيها حتى هي شوية. هنايا راكم عارفين وسط المدينة ديالهم بلاصة الحوايج المهم داكشي راكم عارفين. هنا كاينين واحد الريستورات هكذا على الجناب كياكلوا فيهم هكا البصاره. ويوا اختي راكم عارفين اللي جا الشمال وما كلاش البصاره بحال اللي ما كاين والو. ايوا صافي هبطنا اختي غادي ياكلوا شوية هكا البصاره. راكم عارفين اختي ناس الشمال معروفين بالبيصار، فين ما دزتي كتلقايهم كيبيعوا ديك البيصار، والبيصاره ديالهم بنات غزاله والله العظيم. انا واخا ما عنديش معاها صراحة بزاف، ولكن فاش دقتها هكا عندهم والله الا عجباتني. ايوا صافي المهم هاد القهيوات كيبان لكم هنا البنات على هاد الصف. ها نتوما البنات جلسنا في طبيله وحيده. ايوا صافي وجالسين البنات، عرفتوا الطريق ما شاء الله عامرة ما كتخواش. المهم حطوا لنا البصاره هكذا، شرينا الشباكيه من عند واحد مول الحانوت تما. ايوا صافي البنات كياكلوا، اللهم اديما يا ربي نعمه وحفظها من الزوال. كلاو هما. انا بنات كما قلت لكم دقتي مع لوستي شوية ما قديتش عليها صراحة، ما خديتهاش انا البنات. مشيت لجهة اخرى عاد خديت واحد الطاكوس اختي به تعشيت. ايوا صافي هنا اختي راهم تا ياكلوا البيصار الشمالية اختي، وناس الشمال غزالين البنات والله الا الناس الشمال غزالين. عرفتوا انا قلت لكم ما كرهتش اختي نسكن في الشمال، عجبني بزاف والله العظيم. ايوا صافي هنا عاوتاني داتنا لوستي لواحد البلاصة اخرى، راكم عارفين كتورينا اختي هي البليصات بحكم ياك هي ساكنة تما زعما وهذا، فكتعرف البليصات هكا اللي كيجيو لهم الناس. وعرفتوا البنات هنايا في هذه اللقطة هذه اللي كنصوركم والله الا 1:30 الليل، وباقا ما شاء الله الدنيا البنات كطيح وتنوض بالبشر. زعما تبارك الله عامرة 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 البنات، sécurisée بزاف، والناس زعما هكا زعما ما كاينه لا شفرة لا سرقه لا حتى حاجة والله الا تبارك الله الامن والامان صراحة فيها، الكذوب على الله حرام. ايوا صافي انا اختي بنتي كانت بغات تلعب هاد اللعبة، حطيناها لها اختي تلعب هكا شي شوية عجباتها. عرفتوا البنات كانت غتحماق شبعنا عليها ضحك. ايوا صافي البنات انا اختي عرفتو كانت تمايا ودوك اللي كيطبلوا وهذا. المهم غزال غزال الجو والله العظيم بناتي الا حمقني كما قلت لكم الجو. عرفتو دوك اللي كيطبلوا هكذا، هذوك اللي كيكونوا كيدوروا هكا بالطبال وديك القرقبه. شوفوا البنات هنا نزلنا للمارينا، هكذا زعما كنا نتبحروا في هذا البحر هذا. كاينين هناك قدام ال resto وهنا قريبه لهم نيت مارينا. صافي البنات شوفوا على bateau كان واقف تما. الصراحة البنات عرفتوا قداش كبير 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 تبارك الله ما شاء الله. ناس الجالية عرفتوا تبارك الله يهزهم كاملين يهز المغرب كامل تبارك الله البنات عرفتوا كبير. ايوا صافي اختي هنا حنا شادين الطريق، لبست les burkinis ديالي ديرها لا غد ليا البنات في الصباح كما قلت لكم. راه شاركت معكم في هذا ال vlog يومين اختي كيف ما دوزتها شاركتها معكم. هنا البنات قدينا الغديوه في الدار انا ولوستي وحده اخرى البنات ماشي هذيك لوستي اللي هذا، كنا حنا جوج لويساتي زعما كانوا معايا تما. صافي البنات كما قلت لكم وخرجنا اختي غادي للبحر. صافي وجدنا الغديبه وغادي نمشيو ان شاء الله تما نتغداو في البحر ويعوموا هكا الوليدات. شوفوا البنات تبارك الله كما قلت لكم زوميت لكم على ديك البخيره، شفتوا تبارك الله قداش ما شاء الله والله الا ما شاء الله. ايوا صافي اختي هنا دايزين عرفتوا البنات حمقاتني الدنيا، عرفتوا زوينة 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 والله العظيم بزاف. صافي هنا غادي نهبطوا ان شاء الله نباركينيو وغادي نطلعوا هكذا اختي نتبحروا ان شاء الله. ايوا صافي هادشي اختي اللي كاين، وانتم معنا اختي في داكشي اللي درتو في النهار اختي كنشاركو معاكم. ايوا اختي الا وصلتي حتى لهنا ما تنسينيش من واحد ال like وواحد abonné اختي، اكيد الا كنتي ما مابونياش في القناة شاركي اختي اش كتسناي، اكيد القناة راه غادي تعجبك اختي. وفي قناة الشعبية اختي كنشارك معكم يومياتي كيف ما كندوزهم كنشاركهم معكم. ايوا لا يخطيكم. صافي هنا اختي راه جلسنا انا ولوسي كنحيدو هكذا وغادي نوجدو ان شاء الله هكا كاسكروطات للدراري. درنا كل شيء في الجبيب بنات اختي، وداز واحد النهير البنات والله الا غزال بسلامتكم، داز غزال غزال واحد النهير ما شهيتكم فيه والله العظيم. ايوا صافي اختي جلسنا دابا كما شفتوا تما كان الطون نسيناه ما زدناش في الشلاضه، خليناه حتى مشينا لتما. ايوا صافي زادت لوسي وخلطات وغدا تعمر اختي كاسكروطات. اختي اجواء وما ادراك ما الاجواء، رائعة، اجواء رائعة القضية واعرة. اختي هانتوما ها الزعلوك، ها الدنجال، ها الفلفله حتى هي مشوية ومقليه، وها الفريت، ها كاسكروط يا الحنان. كاسكروط وما ادراك ما كاسكروط. انا كندير كاسكروط ما عرفت المهم هذا كاسكروط اختي ديال يا بنات الشعب، ديال بنات الشعب والله الا. اختي كنوجدو كاسكروطات وعرام د الخبازات. لينا عاوتاني وخبازي موجودة. لا تبارك الله لا على كترضى. الله يعطيك الصحة. وشي كيشلخ البطيخ، قلت لهم وشي كيشلخ البطيخ، البطيخ وكيذوق. الله لا تيذوق راه خدام راه بالرع. ايوا ما كاين غير الله الا. لا قايمين بالواجب. صافي اختي الله الا بالصحة والراحة. ايوا صافي اختي هنا رجعنا دوشوا هكذا. انا صراحة باقا ما دوش، عرفتوا البنات بالبوركيني ديالي والله العظيم ما شفت نيت في البحر. ايوا صافي كانت رغباتني لوسي هكذا اختي نقاد لهم واحد الكيكه. ايوا صافي دخلت البنات، عرفتوا والله العظيم الا بحوايجي خلطت هاد الكيكه، درتها في ال moule دخلتها الطيب. ايوا صافي البنات خليتها حتى طابت بيد ما خرجوا هما ودوشوا على خاطرهم البنات، وانا والله الا عاد ندخل ندوش. شوفوا البنات كي طلعت ما شاء الله العظيم البنات، الا الحاجة الزربه الا كتصدق شي كون درتها بنات فيها راسي وقديتها بشوية بشوية والله ما تطلع بحال هكذا. عرفتوا البنات خلطتها والله القسم الا بالزربه، قلت لكم ما كملتش فيها 5 دقائق في البلاصة خويتها في ال moule دخلتها للفران، جات البنات فنه وجات طالعه. المهم قلت لكم البنات والله العظيم وهشيشه هشيشه هشيشه، عرفتوا كي الريشة. ايوا صافي هنا اختي طابت خرجتها من الفران. صافي اختي خرجت انا الكيكه ديالي ولوستي خلطت هي حدايا الحريشه دغيا دغيا. هنا غادي نخلي الكيكه تبرد انا واختي، وهي خلطت الحرشه دارتها كطيب. ها هي البنات حريشتها راها كطيب باش غادي نديرو هكا ال goûter للدراري، وعاد غادي نخرجوا ان شاء الله في الليل. صافي البنات خليتها كما قلت لكم دارت هي هكا الحريشه طابت، دخلت انا ندوش. ايوا صافي اختي خرجت لقيتهم صافي البنات حطوا الطبيله وجدوا كلشي. راه البنات ما شاركتش معكم الطبيله حيت صراحة فاش وجدوا هما الطبلة وحطوا كاسكروط انا البنات كنت دخلت ندوش. ايوا صافي تعطلت عليهم قلت لهم اختي غير بداو بيد ما جيت صافي زعما هكذا باش ما نبقاش راكم عارفين الدراري من البحر وهذا كيجيهم الجوع، ومع بقيت انا التالية عاد دخلت دوشت. صافي قلت لهم غير سبقوا داكشي البنات علاش ما شاركتش معكم اختي، ما شاركتش معكم زعما هكذا الطبيله. المهم كلشي طاب، ردوا البريري اتي راكم شفتوا الماء تيطيب. صافي بنات انا خرجت من الدوش البنات، هذيك الحصيرة اللي كنا جالسين عليها في البحر ضربت لها واحد الصبين اختي. الفيطات ديالنا البنات حويجاتنا كلشي نشرتهم دوليداتي ديالي. المهم البنات نشرت الحويجات سيقت ديك الدنيا، راكم عارفين الرملة اختي اللي كانت تجي من البحر راه ما نعاود لكمش. شوفوا البنات على منظر من هنا غزال كيبان، شو كي كيبان ما شاء الله. ايوا صافي اختي هنا كما قلت لكم غادي داروا كاسكروط هكذا وغادي صافي نلبسوا حويجاتنا هكذا كاملين. وهبطنا البنات هنا حدا هاد مارينا البنات غزاله هنا الدنيا فنه والله العظيم الا فنه الدنيا هنايا عاوتاني. عرفتوا البنات جلسنا ما دخلنا حتى لشي 3 الصباح هاد النهار عاوتاني والله العظيم. وراه عرفتوا البنات راه 3 الصباح راه بحال اللي عاد 8 العشية ولا 9 في شي في مدينة اخرى والله العظيم. ما كتخواش تبارك الله ما كتخواش. شوفوا البنات الدنيا راه غنزيدوا للقدام عرفتوا، وهي كتعمر. هنا كاينين les restaurants هنايا وراكم عارفين زعما هكا في مارينا. ايوا صافي خرجنا هكا اختي حنا والويساتي فوجنا شي شوية ضحكنا لعبنا نشطنا. ايوا اختي هادشي اللي كاين، بنادم اختي profiter هكا كيخرج يتسارى هكذا شوية ويدور. ايوا هادشي اللي كاين البنات. الا وصلتوا حتى لهنا كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على حسن المتابعة ديالكم، لهلا يخطيكم عليا وعلى قناتي، وقناة بلا بكم راه ما كتسوى حتى شي حاجة والله العظيم البنات. شكرا على ال partage اللي كتبارطاجيو قناتي، شكرا لكم بزاف بزاف، لهلا يخطيكم. صافي البنات، واكيد اختي الا كنتي ما مشتركاش في القناة اشتركي، اش كتسناي؟ ان شاء الله اختي جاي الجديد وغنشارك معكم بزاف د الحوايج. ولا وصلتوا حتى لهنا غنقول لكم بسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.